أهلا بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. أهلا بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. بلادي يا بلادي يا بلادي يا وردة يعشقها أحبتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا وردة يعشقها أحبتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا أنت يا ضحية الحروب، يا أنت إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب، من أجل عينيك الجميلتين، من أجل عينيك الحزينتين، يأتي زحفنا من كسوس قصر حادة نزي علامة زدت أكل جنزب مهابن قال أي زعبا قداي زتأثروا سبات قصرهم 24 أب إترا ناب أديس آبا 5 محاللفو تلتقى أب أديس آبا توسخهم بدمر 26 سبات يوم سالساي كابهم شوعت سبات تفتحهم ناب إترا تمليسهم رابعاي بزترفع 19 سبات ناب بيت فردي قريبهم كاب مدبر بوليس سدستنيا طابيا ناب بيت مأسرتي ألم بقى تمحلالفهم حامشاي أبيت فردي زقربو 19 سبات زقرب لهم كسي ما إثيوبيا قبلنا مقطعي حدي قطري 350 إزبار 350 كلتن إزبار 30 شديجن بمتقاس مخصوصات أب شحن 950 جميلهم نئترا خب إثيوبيا من الصل زعلامو محبر شوحته بزبل سم يصوعوا سلفي مسرتهم زي تاشحن 950 زبلا زلو بقصاصرا بيزي كانا غورو منتي خصوصات جنا مس زي تتحزو بصوتهم مستراو اخيراتات يكايدو نفسي وقفون كا اورحي كلتا جزي كاب وتاتهم نتي ودب يخفلو نيرون بزي اقباب زتأكد جزب جيرون خصوصات اب كتما جندع نزركب بوليس كاب منغستي اوصيهم ناب معراباو قلا مس زلو شفاتو نخصهم برو جيرون اتي زتأكد جزب نمجزئي سنقن برتن نتكتن وي ديناميت مجزئي نخوعل حساب قصري حادة تواهبو بزي كازي خصوصات قصري 10 تشعتن اب أديس آبا نحادة وصعتنيا نا إترا خيدهم مس خصوص قصر خليت تراخيبهم الأما نايتو ودب مالت من سال إترا اب إثيوبيا نخرج أعجبهم موزبليو أبزي إمبار زلنة عزرتي تسفر أبت مصحف قدح نايتي سند بقانقوا أمحارنيا سفيرو الله بتوساخي خصوصات 10 تشعتن أب أديس آبا نحادة وصعتنيا أب إترا بمخاد مسكسوس قصر خليت تراخيبو الأما نايتو ودب مالت من سال إترا قب إثيوبيا نخرج أعجبهم يبل خصوص قصر 10 ورده قبر يوحنس خصوص قصر 10 تشعته
ግርማይ ገብረ መስቀል ክሱስ ቁጽሪ 2 ከዓ ካሕሳይ ባህልቢ እዮም አቶ መሐመድ ሰዒድ ናውል ኣብ መጽሐፍ ቋንቋ ዓረብ ገጽ 271 بتوسخي كسوسات قصري شمونتن قصر 19 أب أديس أبابا نحادة وساعتين ناب إترا بمخاد مسكوسوس قصر خليت تراخيبو علمان يتولد مالت من السال إترا خاب إثيوبيا نخرج أعجبهم بمالت ترجمهم مو أبزين بقر خصوص قصري شمونتن كبهالن كله عبدو كراريو أب مونغو إزي كلت سندات بمقدرجاو هابي زمسي ناي محتم جيجا أيو دخون يخون ناي محتم جيجا أي مسلنن كونه إثاز تجبر نجريو كساب قصر شمونتي مالت عبد كرار أبال حجراوي شماغ اللي أبو مقتاو مسحادة وساعتين من رخاب مقلاس علامو أتو محمد سعيد أبقس 366 بزعبا هاجراو كوميتي نصحفو السماء معلو نأنبابي أبكم زعينتو ونتات مقام اتي هاجراو شماغلي قنع كم زين برجرو نمغرابي نزغربي كسي جندع صري منغستي نملعال تساتيفكم زبل كوينو بحاده خلطه بسلسته جميرو بساب 26 بصيحو طبعاتن شوعات سبات كفنو كلو 19 سبات أبيت فردي قريبام وتم أبيت فردي زغربو بزيكا خحساي بهلبي ورده جبر يوحنسن جرماي جبر مسقلن كسي حاده يونيرو مزم سلسته جن مس وقعتنيا من رخاب مقابل زبل كسي توسخو خحساي بهلبي إذا كسي إزي بمسكر سلسترقاقسي مسلسته عمتات تفريدو انتومي أتو محمد سعيدنا ودنزو قداي زي كم قداي هاقراوت شماغلي خغربو يفتن نمبر نخالوات أبالات من قصقاص حارنة إترا مزدو قداي بزلوهم متأثار يخون سندات عبيت فردي كيف توقون يخون نمبر قيسي إيو أتو محمد سعيد ناود أم مصحف قصري 355 بزعبا أزو قداي زي وعوع مع سيرتي أوشتي هدر لعلواي مريحنة التقصر هاقراوت شماغلي أسمراء أون يتغالل هاقراوت شماغلي أم مجمريا ورحي 11 شحن شعات 263 تأسيرا يبل أفزيقن وتم أبالات مأكلاي مريحنة أسمراء زنبورو محمد برهان حسن أحمد دين عبد القادر يترفسي نتي بصايو من مصرات من قصقاص حارنة صالح إيايون أي ذكران أبقز 355 نزيز السعب أسفيرو يركب كفلي مكلخال بوليس نظام السعبو طب أبالات هاقراوت شماغلي أسيرو إسماعيل حاج محمود طبقة طلعي جومترا عبدو كرار ثالثاي سعيد خليفة رابعاي محمد حامد علي عمشاي شيخ سراج عبدو شادشاي شيخ محمود باسترو أب قصري حمشتن قصري شدشتن تتقشون زلو سبات أبالات محبر هاقراو شماغلي أين برون إتا هاقراو شماغلي نخل محبراو قص آلاتات كم التوكل نمنسال زوسخوهم إيوم قصيلو أتو محمد سعيد أب قص 355 نفس وقفهم نن بينو أب كفلي أب ببينو مدبرات بوليس أسيرومم نحمشتي قصالي معلستات أب لعليهم دفعوا مرمراتات تخايدو مرمرة أب أديس أبابا بفولي نزي بزمتصو خا بوليس أسمرا زتواصو مرمرتون يكايدو نيرو سدرابيتنا يقلي أسرات عبي مقالح زفترة تبقسو وسيدهم مستوري هاقراو طبقا جبريل إيسوس بمرخاب يتابق لهم حاتي تمو مستخاء وتحادي أسور أو وشتي 48 ساعات كابيت فردي كقرب اللو زبل قوانا عنقص بمتقاس نابلع لواي بايتو بيت فردي أملكيتو بزخاء أب مونغو أمونغو بيت فردن كفلي مكل خالن دبن بوليسن قرقص أبقيسو يبل أبزين بقار أتو كل عال زلوو كسي زت أسري
ዝተኣሰረ ሰብ ሓደ አንቀጽ ኣብ ቅዋም ኢትዮጵያ ጠቂሱ ኣብ ውሽጢ 48 ሰዓት ናብ ቤት ፍርዲ ከቐርብ ምሕታት ትርጉሙ እንታይ እዩ? መሰሉ ብመሰረት ቅዋም ንምሕላው ድዩ? እቶም ኣማጻኢት ናይ ፖለቲካ እሱራት እዚ ዓንቀጽ ዘይፈልጥዎ ዝኾኑ ይኽእሉ ነይሮም። ኣብቲ እዋን እቲ ዝተኣሰሩ ናይ ፖለቲካ እሱራት ፀረ መንግስቲ ኢትዮጵያ ይንቀሳቀሱ ብምንባሮም ኣጸቢቆም ይፈልጡ። ፖሊስ ነዚ ከም ዝፈልጥ ይርድኡ እዮም። ፖሊስ እውን ነዞም ሰባት ፀረ መንግስቲ ከም ዝተንቀሳቀሱ ኣጸቢቁ ይፈልጥ እዩ። ነዚ ካብ ኮነ እትፍታሕ ንክፍሊ ምክልኻል ገበን ፖሊስ ይድግፍ። እቲ ዝተኸሰሰሉ ዝረጋገጽ መርትዖታት እንተተረኺቡ ፖሊስ ብዘይ ገለ ምሕረት ናብ ቤት ፍርዲ የቕርቦም። መርትዖታት ምስ ዘይረኽቡ ከዓ بمسرت عنقص ارتيكل ليشي نابيت مأسرتي يمحلالفهم اتي ناي مأسرتي اوان اشعات اوارح كساب زبصح بتمساسالي كسي ياسرو يخيل اتو محمد سعيد داود دزي زي يفلط اي مسلنن انتخونه نقال خفلتات بواقع حقي كوكحا حللو خقرب سلزدليئيو رابعاي قداي مسجدار اسراتنا بأديس ابابا አመልኪቱ አብገጽ 266 አባላት ሀገራዊት ሽማግሌ ዝርከቦም አባላት ምንቅስቃስ ሓርነት ብምስጢር በወታደራዊ ነፋሪት ናብ አዲስ አበባ መጓዓዞም አብኡ ከዓ ኣብ ቤት ማእሰርቲ አለምበቃ ተዳጉኖም ንአባላት ሀገራዊት ሽማግሌ ድሓር ከዓ ንኩሎም እቶም ኣብ አዲስ አበባ ዝጓዓዙ ዝቀረበ ክሲ እዩ እዚ ዝስዕብ ነይሩ ምስ ቀዳማይ ጸሓፊ ኤምባሲ ሕብረት ሶቪየት ኣብ አዲስ አበባ አኼባ በመክያድ እዚ ሰብ እዚ ዲፕሎማሲያዊ ብዘይ ኮነ ፓስፖርት ነጋዳይ ተመሲሉ ናብ አስመራ በመኻድ ምስ ሃገራዊ ሽማግሌ በመረኻብ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ኣብ ሱዳንን ግብፅን ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ውድብ ከም ዘለዋ እንትብሎ ተጻሪ ሓቲቱ ሃገራዊ ሽማግሌ በወገና ነዚ ሓቂ ዝኳ ኣረጋግጻትሉ ጥራይ ዘይኮነስ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ እትብሎ كل دليلات نايتي نسب مثل رؤسو وسانيون ناصنتون زقالس حزبي دليل زغلص مخانو ገለጽሉ بوغن ናብ መንግስቲ ጸብጻብ በመቅራብ ንጉዳይ ኤርትራ ክሕግዙ ከተሐሳሰብ مخانون አረጋገጸሎም ካልአይ ኣብ መደበር ፖሊስ ንዝርከቡ መኳንንትን ወታደራት ፖሊስን ኣብቲ መደበር ንዝርከቡ መኻዚኖ ብረት ሒዞም ናብ ጎቦታት نخوصون عقيبهم ثالثاي ካብ ሚኒስተር ወጻኢ ጉዳያት ኤርትራ ኢትዮጵያ ዝርከቦ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ሰነዳት ተሰማምዕነት ንጉስ ሃይለ ስላሴ ንምጽላም ናይ ወጻኢ ጋዜጠኛታት መሃብ ራብዓይ ጽሑፋትን ምብታን ሃገራዊ ስምዒት ዘላዕል መዝሙራት ዝሓዘለት ካሴታት ብምስዳድ ናይ ወጻኢ ራድዮ ከም ዘመሓላልፋ ንምግባር ህዝቢ ከም ዝለዓል ምግባር أتو محمد سعيد ناود أب مصحف بزعبا أب لعل أسرات زغربة كستات بمالات تأسفر موزلو بساب كندي حق النت هاللو نحطو ملكت أب قصر حادة استتقيسو زلو كسي نورده قبر يوحنس قرماي قبر مسكالين تحساي دالبن انتزي كوينو أبالات هاقراوت شماغلو خوني خالقوت أسرات بزخص زي أي تخصصون تحساي دالبين زغربة كسيئون بزملك عزي أبناء أتو محمد سعيد مصحف تتقيسو زلو زقربا أيكونن تراخي مالت أتو محمد سعيد ناود نهاقراوت شماغلي خوخوحال بمالت كقربو تيمايو أنبابي أبت مصحف سفيرون زلو تحستو سند أبيت فرد بمنباب أبت حقيق رخبو يخيل أب قطر خلت تتقيسو زلو بزعبا زلو خصي بزملكت قلي خارتنا بيت فردي سند زحازو قالاتو كوا انتلوس أبتنا بيت فردي سند مقواننت زبل قال فتصيمو يبلون بعلو دراسي يوسخيو أب قطر سلسته تتقيسو زلو كسي كمون أب كسي أبناي بيت فردي فايل أي قربن زيون بتراخيز تمهازي إيو أب قصر بعثة تتقيسو زلو كسي اون قلي قالات كابتي نايبيت فردي كسي اقوا انتلوس تمتي دراسي اقريبو زلو بن ايكونن انبابي نزي ابلعلي تتقيسو زلو كسيتات دحر منباب
نتقدحنا بيت فردي بسند من باب أمه أتو محمد سعيد لتاريخ قصاب كندي أويو أغريبو خمزلو تجنزب يتحساسب أتو محمد سعيد ناود سلمنتا إيو بزعبا هقراو شماقلة قصاب كندزي تقدسو قداي بيت معسرتي ألم باقانا هقراو شماقلة قداي إنممسال هقراو شماقلة قصاب وساعتنيا نايم الرخاب نفتتات كم زكايدات غيرو كقرب ويون نورد قبر يوحنس قرماي قبر مسقلن كحساي بهلبن يتخصصلو عن قصات من الرخاب مس وساعتنياتات نزاش ما قال لي زياب مهاب نمنتاي ادليه أتو محمد سعيد ناود نهاجراوت ما قال لي مصحف لعلواي بمرحنة أب وشتي زبل سم يبواس لزلو أبتنا بيت معسرتي قداي تقيمو نزاز هباسم مخنين مقبار إيو إذا شما قل لي زخونة إجامة بركتن أبنفتاتات من قصقاص حرنة إترا زخونة تراون سمعنا الله أين فلتن كنسا كما يقريو كابادو تبقسو أبزيز لعلي صفحي بسيحاب مالت اتو مسقربو اتي جاملاوي معسرتي نهاجراوت شما قل لي تغلل أب منغو بيت فردن سلطان بسنكا قلع قالسون تجميرو أبتنا أبالات قريبو زنبري خصتاب بحر ناب كلهم قريبو بأبالات هاقراو شماقلي زرخبو أبالات من قصقاص حرنت ناب أديسا بابا تمحل عليفهم ناي روسيا ديبلومات مس هاقراو شماقلي تراخيبو نمبال عدل متان كركب نزقوبرو إيو روسيا ديبلوماسي مس هاقراو شماقلي تراخيبو الزبلو كاب حق ازرع حقيقي تقول داي قال اي نزي حدا مخنيات كخون كله اتي ملختي مخنيات كا اتو محمد سعيد ناول لعل كلت مصحف زانتاتات زلو مخانون زي طراطرا يكونن كلت مصحفت الصحافه سبيو بزعبا اجام من قصقاص حرنه اترا ابوليتيكاوي هيوتنا خصحف ابزي دليل اوان كا زانتاتات ناي مصحف التحساسو عبليلو ابناي مصحف زانتا ازنبيلو سلازخا بزح تاكت من قصقاص حرنة اترا حقن تاريخ زبل مصحف زنببنايو زانتا دا امبر تاريخ ايكونن كالا اي زقرب حتى اون الله ابالات هاقراوت شماقلي زي قبورو غيركم كبهالو بشموم تاريخ تتقوي قرب يقبل ودو أبلات هاقراوت شماقلي وصوتي بمخانم افلطومي نصحات تقادلت بمخانم مفلت أخبروت كا نتي متواي تاريخ أتو محمد سعيد ناود أبناي زانتا ناي مصحف كقلتو زت تبقسة دا أمبر ناتاتم ديقا أيكونن معراف عسر تحده ركبنا من السودان أبتحت زبل الأرستي أتو محمد سعيد ناود عسرت حمشتي قدايا تقريبو كانتلو نتي سالساي قداي مالت تاريخاو جيغا سرعة إبراهيم عبود أبتي زبل نؤس أرستي زغربت رائية تقرب زدلي أب قداي عبود قدمي مئتاوي بزعبا السودان زلن سمعيت كقلت زخون سب بزعبا ركب إيتران سودانين زي صحف سب اتي بروح مداياتو ترايك صحف كا به يبلني أب السودان اتي تقبل قاشان حزبن درت ألبو تذكرات ألني بشحن شعت 250 حدن ناب كايرو لمخاد بالسودان غيري أبز حالف كله جزي نقلا أوارح أبو تقميتيكو مؤون ما شحن شعت 263 شحن شعت 265 تذكرات ون ألني حزب السودان نحزب ثوران إيتران نمحقاف أب منغو خلطة حزبتات زنبري ونتاو قربتنان تاريخاو زندنان زيادة أزلدينو زندنا خلطة حزبتات زيادة كعمقن سلوك سجدن امني أتو محمد سعيد ناود تاريخاو بيقا سرعة إبراهيم عبود بزبل الأرستي مصر أخو سرعة إبراهيم عبود أبلع لحزب إيتراز فتصمو تاريخاو بيقا انتاي حبريتا خون كغرب لنا إيو بمالت لنفسي حكيتي بوليس السودان بقبب بجزيو أبايتي إن أتوي من إسين مكفاف دخون إيو تدلس دليو بمالت عندي بيو تحستو بين كمزيز السعبي سرعة عبود
المجمريا علت سلطانو جميلو ننقوس هاي لسلاسي محقاس ناب زيادة نمقرراب انتزي كوينو قال مخنيات زي بلو سلئي ايو رئينا جنرال منقستو نواي علواب منقستي صري هاي لسلاسي مستأكاده عبودنا هاي لسلاسي أبقرتهم تقبلو ناي سراويت حاجز كهب حاتيتو هاي لسلاسي ناب أسمرا خير تحابابيرو أوشت السودان أوشت السودان سرعة إبراهيم عبود أف حزبي عبيسو بايتون سلفتاتن بوليتيكاتن أفريسو غازيت أساسون كالكيلو أمشت أبرات من قصص حرنة إيتران إثيوبيا أركيبو تحستو نايتي أتو محمد سعيد ناود أم مصحف زسفرو سلسة رتبتات إزي زتقلص خوينو بوغني بزعبا أزي زلن رئيتو تعزبتن تقلص تقدماي بزملكات عبودنا هاي لسلاسة تقبلو زفانو نخملس تحبابيرو نزبل إزي أبكسي هاجراو ركبنا نفس وكف هاجر أخبراو بوليتيكا زجزاء قدائيو اتخلقاي قداي سرعات عبود وشتاو قداي حزب السودان إيو نحزب السودان صبق نمن يلو انبر اتقداي نعوب زملكات نحزب خاء فتح هو سالساي نتبي بزملت أبزي إيو اتجاجا انتخوني سرعات عبود نئتراوان ناي مهدان مسقاقن قوام نيرهوز سلزي فأتم حمشت إتران إثيوبيا تركيبون بمالك كالرقاقة زفئل يلن اتي أنا نتي قداي كومو أي مسلنن من قصقاس حرنة إترا أب سودان استزرقحي بنهري زعبز نبرن أب زمن عبوديو كومو ون برتاو قارسي اتين إتراوان مسبابون بتحتوت سبسلطان يو زك تخيدو نزيز عينتو تقبار كا كساب آغا مود أتا زمن النميري بسم منابري فقط يكايد بيرو نابنت أبشحن شعاتة ميتين 74 أب كسلا مقفاف إتراوان سلز نبري أب جزات عاصينان وعل نرنا نمشتو مش وصانا بصاي إبراهيم قدمن أنت تحاحزنا بحري 4 معلتي مأسرتي أبيت فردي قريب الناس تنسبوك تفريدنا بوليس كساب لفا وسيدوم أبو بديفو منا سب السلطان إثيوبيا أيركبونان وقاداء بخالق تتقوينا كنملس مخيرو منا كنزيز عينتو تقبرات وملؤه نتي سرعات بزملكات هيكونن زخون خوينو تحتواي مكونن نحقت حيسو ويقول بمزمز زدليه تفتصم زخيل قداي إيو أتو محمد سعيد ناود تاريخ من قصقاس حرنت سنداتن تقرب سلزي كالي بسرعة عبود كم مخنيت تقرب يو دليو اتي بمرحنت أسمرا أب أتو بزابه تركيبا بوغنا بمرحنت من قصقاس حرنت إيترا والسودان زرخبتو أب طاليان زتورسي كارتاتات نبرت بمنقستي إيوم كمرسو أمحتينو منا معراف 16 المصحف من قصقاس حرنة إترا حقا تاريخا معراف 16 قريبو خابزلو كلتا قدايات اتخالعي قداي طراي بزملكات كزارب اتخالعي قداي مسرتاوي سرتات من قصقاس حرنة إترا ها محلا لي وشتاو حقتات ها بزعبا وشتاو حقتات مي بوليتيكاو مدبعيو زبليو المصحف من قصقاس حرنة إترا حقا تاريخا سفيرو زلو وشتاو حقتات بوليتيكا مدبعيون اتي من قصقاس حرنة إترا أبستو مسرت تلو أوان زوج أديو أبتا مصحف سفيرو زلو مس أنببكو نزيز صعب رقيبه قدامي وشتاو حقن بزعبا وشتاو حقن بزعبا وشتاوي حقن عبيتي أرأسيتات دلي خبت تحستو مستي النفلطو زماساسل أوكا انتخوني أبزرزر انت تحستو بن أزي تغيرو قدم زنبري حدش تحستزات توسيخو رخيبه يو نابنت كنت أبالنت أبتحتي زبل أرأستي نابحابي ودباتو خصنبر أبو
كعين زبل قص آتيو الله إزي قلص إزي أب النفلطة وشتاو حدتات أب كنت أبال الناس زي نبري قلص آيو نزي أبها هلا أزي من قصقاص حرنة إترا زسعبه ودبات كم زنبرون زأنفت إيو كالعي بزعبا بوليتيكاوي مدبعيو اتي نفلطو بوليتيكاوي مدبعيو من قصقاص حرنة إترا كاب حادة قص زي بزح مقدبن ودباو قرصن زحزله إيو نيرو انت اتي حقي انت اتي اب مصحف دراسي قريبو زلو بوليتيكاوي مدبعيو بن 23 قصاتيو ازي خا اب قريب له زلو بوليتيكاوي مدبعيو معس كم استدالوه زي نفلطو حدش مدبعيو كم زخونه زرغاغص ايو اتمدب ايو اب التناول اوان حدش مخانا زرغاغص قال ابنتات اسعيبه اتقس ابقص 454 بزعبا هاجراو حدنت بزملكت اب عنقص حاده خمزي زحسب ويبل ها ابنقص عنقص شدشته نحفاش سمعتات حزبي مزمزمزو ودبات مرحتن تكاشحو مصواع له ابنقص عنقص شوحته بمدرخ هاجراوي ناصنت بقبوق نمعوات نملؤ هاجراو ناصنت كم يصوع مقدار يبل ازي صوعت ازي بروح بزي كونه قالات زقرب خوينو اب حدش ولدو نزي مدب ازي من قصقاص حرنة إترا ابز تمسرتلو زوص ديوس ويس بحيرو استصحفه معسكر استصحفه هون مخين فلت زغبريو ابغص 456 مرغصنا ابلعلي حزبي ኢትዮጵያ ኣብ ትሕቲ ዝብል ኣርእስቲ ከዓ ከምዚ ይብል ምስለ ሃገራዊ ናጽነቱ ንዝቃለስ ሰውራ ህዝቢ ኤርትራ ንምጭፍላቅ ሰራዊት ብብዝሒ ከሰልጥን ጀሚሩ እዚ ኣባሃላ እዚ ከዓ ኣብዚ መደብዕዮ እዚ እቲ ኣብ ምጅማር ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ዝነበረ ዘይኮነስ ብሒሩ ዝተጻሕፈ ዘበርህ እዩ ሕልፍ ኢሉ ከዓ ብዛዕባ መሰረታዊ ሰብኣዊ መሰላት ብዛዕባ ቁጠባ ትምህርቲ ጥዕና ቱሪዝም ይዛረብ ኣብዚ ኩሉ ክንርድኦ ንኽእል ከዓ እቲ ኣብታ መጽሓፍ ቀሪቡ ዘሎ ውሽጣዊ ሕግታት ፖለቲካዊ መደብዕዮን ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ከም ክውንነት ዘይኮነስ ከም ትርእዮ ኮይና ኣብ ዝሰፈረትሉ መሰረታት ብመሪሕነት ኣቦ ወንበር ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውድ ብዝኾነ ድሒሩ ዝተጻሕፈ ምዃኑን ኢኻ ክትገምገም ትኽእል ከምቲ ታሪኻዊ ተኣማንነት እንተኾይኑ ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውድ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ኣብ ዝተመስረተሉ እዋን ዝነበረ ውሽጣዊ ሕግታት ፖለቲካዊ መደብዕዮን ከም ዘለዎ መቕራብ እሞ እቲ ሓድሽ መደብ ኢኡ መዓስ ከም ዝተመሓየሸ ክገልጽ ምተገበአ እቲ ንምንታይሲ ዝኾነ ውድብ መድረኽ ከከም ዝጠልቦ ውሽጣዊ ሕግታቱን ፖለቲካዊ መደብዕዮን ከም መዓራሪ መሰሉ ስለ ዝኾነ እዩ ጽማቕ ይብል ኣሎ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ሓቅን ታሪኽን ዘርእስቱ መጽሓፍ ምንቅስቃስ ካብ ዝጅምር ተዘርጊሑ ጽቡጥ ነፍጠታት የካይደሉ ክሳብ ዝነበረ ክሳብ ወርሒ 11 1962 ብዛዕባ ክሳብ መጨረሻ 1963 ከም ክውንነት ዘይኮነስ ከም ታሪኻዊ ተረእዮ ኮይኑ ዝተረፈ ዘጋጥም ጸገማትን ዕንቅፋታትን ካብ 1966 ጀሚሩ ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውድ ብምሉእ ግዚኡ ናብ ውድባዊ ስራሓት ዝተዋፈረሉ ኣቕሪቡ ክሳብ 1971 ማለት ክሳብ ምጽምባር ናብ ህዝባዊ ሓይልታት ይቕጽል ኣብቲ እዋን እቲ ግን ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ብመሪሕነት ብዘይ መሰረት እያ ተሪፋ ነይራ ኣብቲ እዋን እቲ ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውድ ናብ ሃገራዊ ዕዮ ዘንጸባረቕ ናብኡ ዝውስኽን ስለ ዝኾነ ክዝከር ግደ ኣይነበሮን ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ብመሪሕነት ብዘይ መሰረት ኮይኑ ነይሩ ክብል ከለኹ ካብ ባዶ ተበጊሰ ዘይኮንኩስ ኩሉ እቲ ክውንነት ጭብጥታትን ነዚ ዘረጋግጽ ንኣብነት ቀዳማይ ኣቶ ወልደኣብ ወልደ ማርያም ኣብ መወዳእታ ወርሒ 1964 ኣብ ካይሮ ኣብ ካርቱም መጺኡ ብዛዕባ መሪሕነት ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ኩነታት ኣብ ውልቃዊ ስራሓት ኣብ
ፖርት ሱዳን ዝተሓፀረት ምዃና ምስ ፈለጠ መርገፁ ኣነፂሩ እዩ ናብ ካይሮ ተመሊሱ ኣብ ካይሮ ተማሃሮ ኣባላት ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ብ1965 ረኺብዎም ሓላፊ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ብምሉእ ግዚኡ ውድባዊ ስራሓት ክዋፈር ምዃኑ ብምሕባር ምስኡ ክተሓበር ምስ ሓተትዎ ኣብዛ ብመርሕነት ዝነበረኒ እምነት ጠፊኡ እዩ ኩሉ ነገር መድሃኒት ኣለዎ ብዘይካ እምነት ምጥፋእ በማለት መለሰሎም ኣቶ ወልደኣብ ናብቲ ሓየ ቀጥታውን ዘይቀጥታውን ርክባት ነይሮም ብዕለት ሓደ ወርሃ 12/1967 ከዓ ናብቲ ሓየ ተፀምበሩ ካልኣይ ኣባል ጠቕላላ መሪሕነት ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ጣህር ኢብራሂም ፈዳብ ብዕለት 11/8/1966 ናብቲ ሓየ ተፀምቢሩ ሳልሳይ ሓደ ካብ መስረትን ኣባል መሪሕነትን ምንቅስቃስ ሳልሕ ኣሕመድ እያይ ቅድሚ ጣህር ፈዳብ ናብቲ ሓየ ተፀምቢሩ ራብዓይ ኣባል መሪሕነት ኣስመራ ማሕሙድ እስማዒል ሓጅ ب15 ወርሒ 1965 ናብቲ ሓየ ተፀምቢሩ ሓምሻይ محمد برهان حسن ب1965 ናብቲ ሓየ ተፀምቢሩ ሻድሻይ መብዛሕትኦም ኣባላት መሪሕነት ኣስመራን ንጡፋት ኣባላት ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ካብ 1964 ጀሚሮም ናብቲ ሓየ ክፅበሩ እንከለዉ ገለ ካብ 1965 ጀሚሩ ናብ ወፃኢ ተሰዲዱ ገለ ፖለቲካዊ ንፍጠታቶም ኣደስኪሎም ب1964 መሪሕነት ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ንዑመር ዓብደላ መሐመድ ናብ ኣስመራ ልኢኽዎ ምስ ኣባላት መሪሕነት ኣስመራ ሙሳ ኣርሓ ስዒድ ያሲን ኑር ዓብድልሓይን ተራኺቡ ንፍጠታቶም ክቕፅሉ ምስ ሓተቶም ንሳቶም ንጥረታቶም ኣብ ምንቅስቃስ ሓርነት ከም ዘደስከሉ ብምግላጽ መሰረታት ምንቅስቃስ ሓርነት ኣብቲ بتي حقي زمرح اتقاو الثورة 5 تتصنبروا بمبرح نخالعي جزي كي راخبهم تمهاتينمو أبكالعي كفال نايزا مصحف أتو محمد سعيد ناود أبدي صحفو مصحف من قصقاص حارنة إيترا حتى تاريخا أب 10 معراف قريبو بزعبا زلو قطعات نقفي تاود تعزرتن الرنتان أقريبو صمعتا 5 السعر إيو قداماي من قصقاص حرنة إيترا أبست مسرتة اللؤوان زنبري هواهو أفتحتي زبل أرستي نزغربة حستو صحفيز نزنبرن ناتنان ناي كبابينان تراي زي كوني أبتي أوانتي بعلم درجة زنبري هواهو بالعول كإلتن مراخي أقرارباتن مسات تاريخن سلزغربة أدنا قطي أخبرتي يقلس قال أي دراسي مالت أتو محمد سعيد مصحف سفيرو بزعبا زلو بزح ترخبطات فصاميتات نفتتاتن انقساقاس حارنة إيترا علت بزي بلو بمتقاسو بخمزي من قديز الصحف تاريخ زي كونس زانتا مخانو علتات متقاس شلل بمبالون تاريخ كم قحتو خصحف سلز دليه ايو بمالت نقيفه سالساي اب مصحف قداي بتأماننت قبو تاريخاو قدم تختل كيت حاسكا مقراب نأنبابي يثي من قصقاص معبول كم زتولده أبتي أوانتي أب إيترا بدرجة يفلالي إمبر زنبرا خلقوت مسمرات بوليتيكا زنجعكا من قصقاص حارنة إيترا نبينو 5 نبري نأنبابي كتقرب مفتان بمالت أملكيتو رابعاي حلافي من قصقاص حارنة إيترا مريحنة أسمران أبالات ولدبن كيف لطو زكايدو قبائي أسمرا إلو بزعبا زسميو أخيبا أبريه ادم ودب من قصقاص حرنة إيترا 4 أوارح أبزي ملألو أوان اتو قبائي بزعبا أتقابابرا علوا سورا نموسان تخايدو زبل أبها هلا قبوي مخانون حستا أقريبه قبائي أسمرا تباهلو زلو بزح مدنقراتن قنع كاب حتى يزرع حقي بهلاتن زتمالئي مخانو دمبرا نقفي تاوتع زفتيون
أسفيره طه طهاري عقلها هلو خلاص خلص له دحين ساعة 2 صباح الفجر هذا ساعات قرنا لنا طبعا نمو قانون أبريل بجنفرات تعزبته وناس فيه أتو محمد سعيد ناود زكالو متن كاب وصائن وشتن كتماتاتن قطراتن إيترا أسمات أبالات من قصقاص حرنة إيترا نبر بمئكاب ممهران أبالات بايتو بوليس كالي محبراوي قصالاتات إلو بمفللاي أم مصحاف أسفيرو أتي أسمات خمي كم زتأكده نمفلات أب زي كادكو كتعات مئكاب أسمات بمنقدي واقع استأكده مخانو ونفليته سالا تصاتفو هزبي إيترا أبالات من قصقاص حرنة إيترا مسؤول نوول حقراو قالسنا أب شتو بصيحو أب مسرح هاجراوي حرنة وقعزنا أب مدب مدرخنا يزنبري ودب بأبالات أسمات ممزقات ترقوم كوني أدلاينت أيترائين أبالات من قصقاص حرنة إيترا نبر بمزقات نمنتاي أدليه وصري أبالات من قصقاص حرنة إيترا مقلاس تودب أبينا إدرجا بصيحوكم زنبرين مقلاس ديوس ويس نوتم سبات أب ناي كبري مزقب نمسفر بمالتيو خمزيز عينتو تكبار قدم حدي أبزخوني يخون ناي بوليتيكا ودب تاريخ كنزي ترائي إذا خاء أونتاوي ويون بأنصارو زكاية جماري مخانون أبريهي شاد شاي بزعبا أخيباتات زكاية دولو تصابات صحفات الصحافة زنبري بوتا من تصاباتين الصحفين سندات يعقبن نيرو بمالت هنا الكاديو وي بجيجا بأتو محمد سعيد مزقربي جيجاتات الرمي قدامي من قصقاص حرنة إيترا قدمي من قاف زنبرني سلسة 4 أوارح تودب أوشتي بهاجراوي شما قال لي يمرح كم زنبرن زجلس أب انداوي تحساسبا استبقسه تمنينا تاريخ مخانو جلس بزعبا مريحنة من قصقاص حرنة أوشتي هاجر بخمي تاريخ أو حقتات قمت إلو كم زغربو بزرزر بمقلاس اتي حتو ناي حلنا سنة مقبار حتو مخانون أبريهي على أي بزعبات عنفرات من قصقاص حرنة إيترا أتو محمد سعيد ناود زتقانني ملكع بمقرابون ناقيفي سالساي بمنقستو نواي أبزا كايدو فتني علوة منقستي تمهرو يونيفرسيتي أب أديس أبا زخونو أبالات من قصقاص حرنة زلعلوش الروحتات العلو بمالت أتو محمد سعيد ناود نزغربي فتني علوة بمنقستي ما يبعل منقستو نواي أبورحي عسرت حدي ويكا عسرت خلتش حين شعاتي ميتين سوسان كم زنبري من قصقاص حرنة إيترا نفتخاتون أب أسمراز جمرلو أبورها عسرتش حين شعاتي ميتين سوسان مخانو خمز بمزكار ازي أبها لازي ترقوم كم زي بلو قليسي حرنة إيترا قدمين أب إيترا مئتاو أب إيترا أي أتون من قصقاص حرنة إيترا أبناء إثيوبيا زأتو من قدق حساي بهلبس لزخوني امتز تغسقو أبهالا أتو محمد سعيد ناود ترقوم يبلون رابعاي قالي والقصاباتن بجلتاتن فتنو سلسة رغبتات وكافتنتات أتو محمد سعيد ناود أم من قصقاص حرنة إيترا أتشقعوه انتخوني اتو والقصابات كوني بجلتات سروعات من قصقاص حرنة إيترا أي نبرون سلسة فتنتات يتخايلو يتقدماي فتني بهاجراوي سمعيت تدفع فيهم والقصابات زكايدو كخون كله أبتخال عيكون تاتجن بجلتات أديس أبا زدفع فوقيو زين بجلتات نقشد بيتروس المقتل
أبزكايدو فتنة من قصقاص حرنة إترا خطقملو يفتن إمبر أجاباب مقتال والقصبات سبات مسمر بعزو سلزي تسمامعي بمرحنة أسمرات نتيجاتو ارتسال ساي كونتافات كمتي أتو محمد سعيد ناود زبلو بمستير نابتي حاي استودبي حادي قاب حلفتي من قصقاص حرنات سل زل عالم ويكا زتاللهم زي كونس فعلاتهم قاب حقراو سمعيت تبقيسهم زكايد وتكبارات إيو أتو محمد سعيد بزعبا سفيح تساتفو كله قد صلاتات هزب إيترا يسالانا وش تقادلون تمكرون سورا إيترا أب مقام تكالات تمهرتي باهلي كموون نصل قطباون بوليتيكاون محبراون رأي زترقاقص هاقراوي تتقاملو فتينو أتو محمد سعيد ناود بزعبا خالاي سرحيت بوليس قندع تصحفن كله وتقول يا كلتا مدرخات ويكا عمامات كفيلو أغريبو يتحققن تقول حادي عمام أب حادي جزين ترأيو نيرو نسو بزعبا أبزي جزي إزي أب مبراقاوي زوبا زركب بوليس بمولهم نابقوباتات كوصو سلستوسنة نزين متكبر محي الدين علي آدم علن كاب أسمرا محمد برهان حسنن أحمد الدين عبد القادرن كحساي بهلبن كمؤون أبالات بوليس صالح سالمن سرجنت آدمن بتوسخي أحمد ولولو خليفة باسبرن تساتفو مو أب تمهد جندع أتصالي أخيراتات تخايدو يبلو مو بحرقلة مسمارات قصيلو نزي سرحيت الزخون بمرحنة جنزب بمأكاب أبور سودان ياسين حق قدام محي الدين علن آدم علن تنقصاقصهم يبل إذن مهزو زانتا إيو إزي أغربو زلو أب حق أزرحاقي إيو أتو محمد سعيدنا وتقدماي عمام كوني خلاأي معس تمزن البرون أي دلسن اتعمامنا حادة خوينو أموداتا ورحي مسكرم مجمرتا ورحي تقمتي شحن شعته 263 محمد برهان حسن محي الدين علن أدمن علي تراي يوم نزي عمام زين مفتسام تابور سودان مسيوم أدم علي اثي عمام كم زفشله زقلص صبصاب حيزو نابور سودان تمليسو محمد برهان حسن نخصاتف تاب أسمرا مسيو زبل فتصم حقا أيكونن كحساي بهلبي تاب أسمرا أي وصن أي تساتفنون انت محي الدين عبد القادر بن مس سدرا بيتهم أب ما يوعي سلزنبرو أب تمهد كراخبنا ليخنا لهم مس مصنا نخصاتف حتيتناهم تساتفوا خا محمد أحمد ولولو أبت أوان نبتي حائة تسأمبيرو سلزنبري كنت دراسي زبلو أي تساتفن أتو محمد سعيد ناوت نفتاتاتن من قصقاص حرنت كتعابابين كجاننين ممالت نتعمام أبكلت مقيلو أسمات وتف عيوتاتن مقاقلو كم كل قدات أم مصحف مهزوز انتائيو أقريبو ياسين عقدا بهوت سلزلون أبتي أوانتي محمد سعيد ناودن محمد حسن بنشران أبستراخو بلو نحنا نزعما مزين فتصام بنمزز كلنا تساتفت سلزي نبري بزعبازي مهز انتا قالو خهبون يقبا نحنا أبقد محلنانا سلام قبارنا إنا زلنا دراسي تاريخ تمنيو قمت إلو كقرب خمي إلو يقبرلو نحنا بهوت كلنا أما صحف من قصقاص حرنة إطراح حقا تاريخين فأتو محمد سعيد ناود قمت إلو كم صحفين من مسكار بهوت مصحفي لإزقا بهير يمسجنوه عسر تخلته بزعبا سوء جدنا حامد إدريس عواته أتو محمد سعيد ناود ثلاثة قصات صحيفو بزعبا زنا وش مأتو دحر مصحف بمرحنة من قصقاص حارنة مس عواتين من رخاب دحري موسانو أنا نزع ما مزي تمزيزي نابك سلام مس مساكو دحر حدا معلتي لأختاب أسمراز نبري مرحنة نسيوم تكو يحلقهم محمد برهان حسنن نساتهم تمساسالي عمام يوم نسيوم إذي خاء كاب ورحي تقمتي ويكا حدار شحن شعات 260 حدن ينيرو بزعبازي بمكياد
بزعبات قداي بحر النيات نحامد إدريس عواتي دليا تركب جلة نام ميدا تنقساقس وسينا اتا جلة تنقساقسا نابستفلالي بوتاكات قوا انت تنقساقست نعواتو تركب كم زي كالسن صاب غريبا نخلاي جزي ابزكاينا اخيبا نعواتي ناي مدلاي تكبار تقصل مسمع زدلي حجزات يقبرلو ممرحي مستوهبه تقو يحلقون محمد بران حسنن ناب اسمراخم اللي سخلو انا نابور السودان كيده يبل ابزي بزعبا ركبنا مس محمد سعيد داود تحقي كقرب تحقي مجمار برتاو تقادو مس اوجت حامد ادريس عواتين ميدا دحرم وصاو مريحنة اسمرا اخيبا بالمكيات دحرم القطاعن اسمرا نتقو يحلقون محمد برهان حسنن نزيز تسقطي شوعت تنطبطات ناب مريحنة نابور السودان كتبصح مسؤول بزعبا زيخ نمايت مزيزنا نزعما مزن متكبار ناب بور السودان ناخذنا هنا باقاطامي اتو محمد سعيد ناود اب كسلا اب عند الشيخ محمد شريف سلز صنحنا ابو اخيبا بمكيات نتشوعت نطبطات غيرناين بحري كتع نخل نطبطات اتو محمد سعيد ملسي مسهبنا نحنا نصبحيتو ناب اسمرات ملسنا مالت اب كسلا نحنت ليتينا حديرنا اتو محمد سعيد ناوي نحنا ابز نبرنا الاوان نعواتن مدلاي حنت بوجيله تنقساقسا نقله مع الاستاذ دحر نصباي كا اتا بوجيله ناب كسلا مليسا مسعواتك ترخب كم زي كالت صبصاب غريبات لنا زبلو فصم كاب حق ازرحقي نزي امام زي حقتاتن متمناين مدلباطن ربحو انتايو عواتي ابال من قصقاس حرنت اترا من بارو لمرغغاص نخون يخيو ويسي بواقع حقي اجاب من قصقاس حرنت اترا التعابابيخا مقرابي عسر سلسته اتو محمد سعيد ناود نقداي اسرات عالم باقا كم قداي حقراوت شماقلي غيرو كقرب فتينو اسرات ابالات من قصقاس حرنت اب عالم باقا اب تحت زبل ارستي زبل ارستي اتي جملاوي ماسرتي نتا اوشتي هاجر العلواي مرحنت تقصر هاجرات شماقلي اتقاليلو بإصار هاجراوي شماقلي اما جمريا 11,963 نيرو ابالات من قصقاس حرنت اترا هاجراوي شماقلي بمسطيرنا باديس ابا يعزم ابالات هاجراوي شماقلي قريبون زنبره خصيصات كلهم قالوا اتنا تقاليلو حاده خطه هاجراوي شماقلي قريبو زنبره خصيصات اب امباسي حبرت ابا اديس ابا مس قداماي صحافي كم استراخبت ازي سبزي دبلوماسياوي باسبورت زي كونس نقداي تمثلون باسمرا كم زخده بمالت صحيفو تعزبتي ابز قداي زي تاثروا ابالات هاجراوي شماقلي 4 طراح يوم لساتهم كا عبد خرار سعيد خليفه اسماعيل الحاج محمود محمد حامد علي نيوم انت اتم كلتا ابالات هاجراوي شماقلي اي نبرون دراسي انت استاثروا ابالات هاجراوي شماقلي قصلهم مبزح انت اتا هاجراوي شماقلي ابيت ماسرتي الم باقا كله محبراو خفلتات اترا التوكل بمنبارا نمئمات بعلو زوسخهم يوم علم باقا استاثروا ابالات من قصقاس حرنت اترا مخنيات مأسريهم لبوليس كتما جندع نموصا تساتيفكم نزعلا مزيز تأكب جنزب بمنقدي كسوس قطري حادي سديدكم زبليو ابزو قداي زيز تأثروا 24 ابالات كاب اترا اب اديس ابا زبو عزو كاب اديس ابا خلت توسيخهم بدمرو 26 ايو شوعتي خباتهم اب اديس ابا تلقيقهم ناب اترا 5 ملسو تغيرو بزترفو 10 تشعتي بيت فرد قريبهم كاب شادشاي مدبر بوليس 6 طابيا نابيت ماسرتي الامباق اتم حلالفهم نخلهم بزيكا قصوص قصر خلته احساي بهلبي قصوص قصري 10 شمنته ورده قبر يسوس قصوص قصر 10 تشعته جرماي قبر مسقل نزقرب لهم كسي حاده ايو ثم ثلاثه خصوصات مالت
قصر خلتن قصر 10 شمونتن 10 شعاتن جن مس وصعتنيا تراخيبكم سلوز بولون ون تخصيصهم توكيسهم أبا قرارباون بسنكي خبدت كسهم أبالات هاجراوت شماغلي كاب كسوس قطر شوعات انتاي كونيو بزعبا هاجراوت شماغلي خندزي مقداس أبمونغو أثم أسورات حادة كاب مسرتي اتودب أبال مريحنت من قصقاس حالافين افتسات أبكرن معراباوي زبان صالح إياي أب مأكلاي مريحنت أسماران أحمد الدين عبد القادرن محمد برهان حسنن إنها لو بداي أسرات ألم بقى بداي هجراوت شماغلي أمسيل كان مقراب مفتان سلمنتاي ملسي دراسين هجراوت شماغلي لعلواي مرحنت أبوشتي بمالت سيموا سلزنبري قل عبالات نزا شماغلي سلزتأثروا نزي بمأسرتي تتقيمو نخوق قلالع سلزدليو واسرع عسر تقلتي أب معراف عسر تشدشتي بزعبا بوليتيكاوي سرطات مدبعيون ببعض بنقصقاس حرنة إترا ها محلا لي وشتاوي حقتات ها بزعبا وشتاوي حقتاتن مي بوليتيكاوي مدبعيون بمكتتع إزي أم مسحاف من قصقاس حرنة إترا حقا تاريخون سفيرو زلو حقتاتن بوليتيكاوي مدبعيون اتي أم مسرات اتي ودب زنبري حقتات مدبعيون ديوس مالت حاتيتي مس أنببكو بن زي السعر تجنزبه قداماي وشتاوي حقين بزعبا وشتاوي حقتاتن أرئستي سلي تحستقو نتي نافلطو حقتات زماسل جن كالئ قلئ غيرو قلئ تحستات بأنصارو تغيرو قلئ أبنتاوات انتقيسين كالاي بوليتيكاو مدبعيو بزملكات اتي انفلطو بوليتيكاو مدبعيو من قصقاس حارنة إترا كم حادة قز زي حلف مأتوي بحريقو قاع قرص ودب زت أغالل كخون كله انت اتي أتو محمد سعيد ناود قريبو زلوغن اسران سلستن قصات زحزيو ازي معسكر مستصحفه سلازين فلت حدش بوليتيكاو مدبعيو ايو ابزون ابنتات اغريبه ان مدبعيو انباب خردو زخالكو نزي استبهلي ودب ويكا من قصقاس حارنة إترا حقا تاريخا نمسحف مقررابات يكايدلو أبز نبل أوان ويون من قصقاس حارنة هلاوي أو خمزيك كم كوننت أبقيعو كم استرأيو طراي أبز استفرلو اتي من قصقاس مسرتو بمريحنة أبو ومبرو خاء كالئ محمد سعيد ناود أبز نبرلو دحيروس تسحفة مخانو إيو كم تاريخاوي تأماننت دراسي بمجمريا نتي أب أوان مسرتا من قصقاس حارنة إترا استحانت أسعي وشتاو حدتات بوليتيكاو مدبعيون أم مسحف بسفرمو ودبات كم أدلاينتو وشتاو حدتاتن بوليتيكاو مدبعيون كم معراريان كم محايشان مثلا سلزخوني نتحدش مدبعيو معسكم زتا محايشيخ دلسألنا نتقبئه مدمدمتا إزمي إترا نسلي ناصمت إتران زعيو زخونو ودب يدلدللو ودعو بوليتيكاو خنتات أب إترا بسيللو أبز نبري مدرخ نزي ممللاس من قصقاس حارنة إترا تمسريتو من قصقاس حارنة إترا أوشت هزمنا تزرقحو أب كل محبراو قصلتات إترا سبات بموداب نتي بمدرخ سأوستاني نقيعوز نبري هدراو حادنت كلحمو بدل دلون كيلو أو حد النتيجين من رقاص كا والدباو عيوتات التمرح هب كل صالاتات إترا زت غاللت مرحنة أسمرا قيمة من تصغاص حارنة إترا مستراون وهيوتاتن بمقام أقراون قحت كب كم زبلن إتراوي لعل رئيسة أمانت كهلو غيرو زخا حد النت مسك الرقاقز نبعداو مجزاتي إترا تقاطم كم زخيل عميق أمنتون أحدير اللو من قصقاس حارنة إترا نزوصن زرغحن زنبيري صحفات تردؤو قالسين سلا هاقراونا سنت أعميقو قدم بمسرات نزي ودب سبات بمعصيرتي قسمعو خلو يعرضن يبرقبون نيرميم بحر سرع بوليتيكاوي صرحات بحر مكيات جن ني معصيرتي واقع أيهابون وقادعا أبيت معصيرتي مللي قالسين صنعتنيو
ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ተመስሪቱ ኣብ ውሽጥን ወፃእን ምስተዘርግሐ ዝተፈላለዩ ረቋሒታትን ተዓናቂፉ ደስኪሉን ረቋሒታት መሪሕነት ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ካብ ሃገር ርሒቃ ብምንባራ ሙሉእ ግዚኣ ንፖለቲካዊ ዕዮ ጥራይ ዝተዋፈረት ብዘይ ምንባራ እዩ። ካብ ሰልፍታት ፖለቲካዊ ዝተቀደሐ ውሽጣዊ ሕግታት ፖለቲካዊ መደብ ዕዮን ውድባዊ ቅርፃን ካብ ትካላት ሱዳን እናሰራሕካ ንሓፈሻ ንምስራሕ ኣይኽእልን እዩ። ማእከላዊ መሪሕነት ኣስመራ ብመሪሕነት ከረንን እሱራትን ናይቲ ኣብ ፖርት ሱዳን ዝነበረ ማእከላዊ መሪሕነት ብምንባሩ ምስቲ እናማዕበለን እናዓበየን ዝኸይድ ዝነበረ ሃገራዊ ዕዮ ዝሰማማዕ መልክዕ ቃልሲ ክቅይራን መድረኽ ዝጠልቦ ዓይነት ውዳበ ንምክያድ ውሱን ብዘይ ምኽኣለን ዕማሙ ንሰባት ንምውዳብን ብዙሕ ግዜ ዘድልዮን ዓይነት ኣሰራርሓ ጥራይ እዩ ብምኽታሉ ጠቕላላ መሪሕነት ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ዝብል ኣባሃህላ እኳ እንተሎስ ከምቲ ሓቂ ግን መሪሕነት ኣብ ኢድ ሓደ ሰብ ንሱ ከዓ መሐመድ ስዒድ ናውድ ብምንባሩ ነዚ ዘረጋግፅ ከዓ ኣብ መንጎ ኣባላት ምምቕቓል ስራሕ ኣይነበረን። መሐመድ ስዒድ ናውድ ነዚ ኣብ መፅሓፍ ኣንተቢህዎ ዘሎ ኣብቲ ብመሪሕነት ምስከድና ግን ዘጋጠመና እዚ እዩ። ካልእ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ዝደኸመ ረቑሑ እኳ ኣብ ኣገባብ ምርግጋፅ ናፅነት ዝነበሮ ዘይንፁር ፅልግልግን ኣገባብ እዩ። ዝቐረበ ኣገባብ እንተነበረ ምስጢራዊ ሰውራዊ ምንቅስቃስ ዝብል 4 መድረኻት መድረኽ ንምስራት ዝርጋሐ ምግልዳል ተግባር ዝብል መግለፂ እኳ እንተነበሮስ ኣገባቡ ተግባር ብኸመይ ክፍፀም ምዃኑ ግን ብንፁር ኣያቐመጠን። ኣቶ ጣህር ኢብራሂም ፈዳብ ሓደ ካብቶም ኣባላት ጠቕላላ መሪሕነት ምንቅስቃስ ብዛዕባ መልክዕ ኣተገባብራ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ታሪኻዊ ጉዕዞኦም ብዝብል ኣርእስቲ ኣብ መፅሓፍ ተጋራጫዊ ነገራት ኣቕሪቡ ኣብ ገጽ 165 ጠቕላላ መሪሕነት ንመልክዕ ኣተገባብራ ብምስጢር ብምሓዝ ንምቅያር ብሰውራ ዝብል ሓፈሻዊ መስመር ኣብሪሁ እንተኾነ ኣየናይ ሰውራ ደባይ ውግእ ዘካይድ ሰውራ ድዩ ወይስ ሓፈሻዊ ናዕብን ምልዓልን እውን ናይ ዕልዋ ሰውራ እውን እዩ ኣየናይ ዓይነት ካብ ዓይነታት ሰውራ እዩ ንዝብል ብምስጢር ሒዞሞ ይብል እሞ ኣብታ ገጽ ሕልፍ ኢሉ ከዓ ምንቅስቃስ ሓርነት ብመሰረቱ ምስጢራዊ ሰውራዊ ውድብ ኮይኑ ብናፅነት ኤርትራ ንምርግጋፅ ከም ኣገባብ ክልተ ሕንፃፃት ነይርዎ። እቲ ዕልዋን ሰውራን ቀጥታ ዕጥቃዊ ሰውራን ይብል። እንተ ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውድ ደራሲ መፅሓፍ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ሓቅን ታሪኽን ግን ከም ኣገባብ ናይ ዕልዋ ሰውራ ብምቕራብ ነዚ ብምክያድ 5 ኩነት ከማልኣ ከም ዘድሊ የብርህ። እቲ ናይ ዕልዋ ሰውራ ድሕሪ ምዕዋቱ ፌደሬሽን ምፍራስ ናፅነት ኤርትራ ምእዋድ መን ይገልጽ ኣብ ዝብል እዋን ይፈላለዩ። ጣህር ፈዳብ ንሕጋውነት ክሳብ ኣብ ፓርላማ ምስ ዝእወጅ ብምዃኑ እቲ ዝእወጅ ኣካል ፓርላማ ክኸውን ይግባእ ክብል ከሎ እንተ ብወገን መሐመድ ስዒድ ናውድ ምእዋጅ ብወገን እቲ ሰውራ ዝምራሕ መሪሕነት እዩ። ኣብዚ እምበኣር ብሕተት እዚ ሓቂ እዚ እዩ ንበል መሳርሒ ናይቲ ሰውራ ፖሊስን መኳንንትን ኣባላት ፓርላማን ማልሻን ካብ ሓፋሽ እዮም። ኣብዚ ክልቲኦም ይሰማምዑ። ነዚ ስምምዕ እዚ ንምትግባር ናይ ምዕዋቱ ኩነት ናይ ስምምዕ ክራይ ሓላፍነት ከሸክማ ዝነበረን ብመሪሕነት ኣስመራን ከረንን ድየን ከምዚ እዚ ዓይነቱ መደብ ከም ዝነበረ ዘይፈለጥና ጣህር ፈዳብ ብተጋራጫዊ መልክዕ ኣብ መፅሓፉ ምስ ኣቕረበ ጥራይ እዩ። ውልቃዊ ርእቶና ኣብዚ ጉዳይ እዚ ከምዚ ዝስዕብ እዩ። ላዕለዋይ ሓላፊ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ መስራቲ ናይ ዝውድብ ኮይኑ ኣብ ቤሳዊ ሰልፊ ሱዳን ኮሚኒስት ፓርቲ ንጡፍን ሉሉዩን ኣባል ነይሩ። ካብቲ ሰልፊ ብዘጥረዮ ተመክሮ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ብመሰረትን ኣገባብን ራእይን
ፍልምታትን ደሳዊ ሰልፊ ሱዳን ናብቲ ምንቅስቃስ የተኣታቱ እዩ። ደሳዊ ሰልፊ ሱዳን ኣብ ነፃ ሃገር ንዝነበረ ስርዓት ብመንግስቲ ንምቅያር ይሰርሕ። ንምቅያር መሳርሕታቱ ሰራዊት ሓፋሽ ውድባትን ጥሩፋትን ናይ ሞያ ማሕበራትን እዮም። እቲ ሰልፊ ብመንገዲ ምስጢራዊ ዕዮ ኣብ ኩሉ ቦታታት ሕብረተሰብ ሱዳን ፍሉያት ቀፅላታት ማለት ብደርቢ ምሁራት ክኽሰብ ይፀዓር። ራብዓይ ኣብዚ ቀፃሊ እዚ ብመሪሕ መታን ክኸውን እቲ ሰልፊ ብዘዳለዎ ፅሑፋት ይምልመልን ይነቅሕን። እቲ ብናይ ሰልፊ ስነ ሓሳብ ዝኣመነ ቀፅላ ኣብ ናይ ሞያ ማሕበራትን ከምኡውን ኣብቲ መሳርሒ ናይቲ ንምውራዱ ዝድለ ስርዓት ዘሎ ሰራዊት ሰሊኹ ይኣቱ። ሻድሻይ እቲ ሰልፊ ብመንገዲ ኣብ በበይኑ ህዝባውያን ማሕበራት ዘለዉ ብመራሕቲ ኣባላቱ ኣቢሉ ሓፋሽ ፀረ እቲ ስርዓት ንኽላዓል ስርዓት ንምቅያር ክሰርሕን ክንቀሳቀስን መምርሒታትን የድህብ። ደሳዊ ሰልፊ በዚ ኣገባብ እዚ መስመርን ገለ ዓወታት ኣመዝጊቡ ምስ ካልኦት ሰልፍታት ብምትሕባር ስርዓት ዓቡት ከም ዝውረድ እውን ገይሩ። ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ኣብ ኩነታት ኤርትራ ቀዳማይ ሰራዊት መግዛእቲ ኢትዮጵያ ብምስዓር ናጽነት ሃገር ይቃለስ። ካልኣይ ኣብ ኣገባባት ምግጣም መግዛእቲ ስሩዕ ሓፈሻ ፖሊስ ኤርትራ መኳንንቱን ስርሕኛታቱን ምምሕዳር እዮም ትልሚ መራሕቲ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ከም ዘብርሆ። ሳልሳይ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ኣብ ላዕሊ ተጠቂሶም ዘለው ቀፃላታት ንምክሳብ ብምስጢር እናዓየ ይውድቦም የንቆሖም። ኣብዚ ኩነታት እዚ መሰረታዊ ሓይሊ ንምግጣም መግዛእቲ ኢትዮጵያ ሓይሊ ፖሊስን እዩ። ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ካብ ኣገባባት መስመርን ደሳዊ ሰልፊ ሱዳን ብምቅዳሕ ናብ ኤርትራ ከተግብሮም ምፍታን ብምንፃር ከዓ ቀዳማይ ቁፅሮም ኣብ 4000 ዘይበዝሑ እሞ ድማ ውሱን መሳሪኦም ፖሊስ ኤርትራ ምስቲ ብብዝሕን ዕጥቅን ዝበልፆም ሰራዊት ፀላኢ ብምንፅርፃር ስትራቴጂካዊ ናይ ዕልዋ ሰውራ ምሕንፃፍ እቲ ዕላማ የረጋግፀሎ። ንሕና ንፖሊስ ክንውድብ ከለና ንምስጢራዊ ውድብ ንምክልኻል እዩ። ኣብ ውሽጢ ሃገር ሓደ ናይ ፖሊስ መኮንን ንሱ ከዓ ዓብደላመን ኢብራሂም ጥራይን እዮም ክንውድቦም ክኢልና። ኣብቲ ናይ ሽዑ ኩነታት ህዝቢ ብምንቅስቃስ ንጥቀመሉን እንኽእል ሓፋሽ ውድባት ኣይነበረን። ብመንገዲ ምስጢራዊ ዕዮ ኣብ ህዝቢ ንምብፃሕ ከዓ ንሓደ ሰብ ከሲብካ ምስርዑ ብርቱዕ ኩነት ዝሓትትን ግዜ ዝወስድን ምዃኑን ቁፅሪ ኣባላት ንምብዛሕ ነዊሕ እዋን ዝወሰደ እዩ። ሳልሳይ ኣረኣእያን መስመርን ደሳዊ ሰልፊ ሱዳን ቀዲሕካ ናብ ኤርትራ ክትተግብር ምፍታን ጉጉይ ብምዃኑ ከዓ ናይ ዕልዋ ሰውራ ከም ሓሳብ እውን ፈሺሉ። ኣብዚ ብምብጋስ ከዓ እየ ኣገባብ ናፅነት ዘይምንፁር ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ድኽመት ኣስዒብሉ ዝበልኩ። ራብዓይ ንሕና ናብ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ክንፅበር ንምስፋሑ ሓላፍነት ተሰኪብና ክንዋሳእ እንከለና ተረድኦና ብምስጢራዊ ዝውደብን ከዓ ኣብ 4 መድረኻት እንኸፍተሉ መሰረታትን ዝዝርጋሕ ድልድሉን ተግባራውን ኣብ ልዕሊ ዝብል ኮይኑ መድረኽ ተግባር ክበሃል እንከሎ ሰለስተ ነቲ ኩነት ምስ ተማልአ ኣብ ናይ መቋም ዕጥቃዊ ቃልሲ ኣብ ሜዳ ምስግጋር መሰረታት ውድብ ከዓ ኣብቲ ሰውራ ብሰብን ብገንዘብን ብምድጋፍ ዘይንፀፍ ምንጪ ክኾኖ ዝብል ተረድኦ እዩ ነርና። ኣብዚ ሓሊፉ ኣብ መሰረት ኮነ ኣብ መሪሕነት ካልእ ዝተዘርገሐ ተረድኦ ኣይነበረና። ኣብ መደምደምታ ጉዳይ ጣህር ኢብራሂም ተዳብ ኣብቲ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ታሪኻዊ ጉዕዞኡን ዘርእስቱ መፅሓፍ ብምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ናብዚ እዋን እዚ ኣብ ኣእምሮ ብዙሓት ካብ ኣባላት እንተዘይኮይኑ ኣብ ሜዳ ኤርትራ ሓቀኛ ህላዌ የብሉን ምን ዝበሎ ኣገዳሲ ኣባህላ ከደግም ፈቱ። ኣቶ መሐመድ ስዒድ ናውድ እውን ኣብቲ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ሓቅን ታሪኽን ዘርእስቱ መፅሓፍ ተመሳሳሊ ስምዒት ናብ ምንቅስቃስ ሓርነት ኤርትራ ዘለኒ ዝምባሌ ስምዒትን ናፍቆትን ክፍሕሎ ኣይክእልን። እዚ ከዓ ክሳብ ሎሚ ኣብ ስምዒት ነፍሲ ወከፍ ኣብቲ ውድብ ዝተጋደለ ኣባላት ዘሎ እዩ።
منقسقاس حرنة إترا نعنا أكب متكلن علاماتات النيو كساب لهم أول أبانا سريسو الله يبل هو نحنا أبالات منقسقاس حرنة إترا بصايوم منفسن لعل بصايو سمعيتن حليتن نلله تمدك حنتي مهتن نرئي نيرناينا الزخاء كساب حجي أو وشتنا هياوي تاريخ منقسقاس حرنة إترا كفال ناي ولقاوي تاريخنا إيو منقسقاس حرنة إترا مبدسي منقرقر هدرا وغالسنا خوينو أبوسون تاريخاو مدرخ عمامو فتسيمو قتسيلو نزمت أخاء معبل بايتا نيرو يبل أبزيئة إتا مصحف أبزيئة ودي الله نايقبن مصراو قصري أتو تصدقاي باسن أتو أنفاري بالي الله خدو طه وطه زوري لله مالتي ولا استغسل على الله نقصل عينا نايقبن مزي قصري 30 شوعتن 4 مزبار 50 شدشتن شدشتة الريش عند شعتة 250 شوعتن عمت مهرت ديانو أتو تصقاي باسجن أتو أنغفاري سهلي ولد مدهن أتو غيرا ورقو أبوانا فرن ديانو لعلي استصحفي مملأ أخليلو أخبار حقي كونيليل تفرع دبر ماريان قريبهم مبل 19 تخستستي مس مكلا خليط أبقون قريبهم مزقب بمربا كأعزز السعب والثاني يبنا يوم والثاني بعلت 26 يكاتيت عند شعات 256 عمة مرات عقاب حقي أب لعلي تخصصتي بمصحف من الكتاتات والتهدراوي صالح سالم وطريق تحصاي بهلبي ثالثاي شيخ علي ياسين رابعاي أحمد إسماعيل خامساي محمد برهان حسن سادساي أحمد دين عبد القادر أدم شواعي محمد موسى شامناي عبدو كرار محمد تاشعاي السيد خليفة محمد عشراي سراج عبدو محمد مبدل 10 تحدي إسماعيل حج محمد إبراهيم مبدل 10 تخلتي محمد حامد علي مبدل 10 سلسته صالح إدريس عمر مبدل 10 تربعته صالح حاج محمد سليمان مبدل 10 تحمشتي آدم محمد صالح مبدل 10 شدشته ممهر أمير طاهر مبدل 10 شوعته صالح حمد إياي مبدل 10 شمونته ورده قبر يوهانس مبدل 10 تشعته قرماي قبر مسكال قبل علي إزام تخصتي نزغربة خصي بنا إثيوبيا قبل نتسقعي حقي قصري 350 مزبار 350 كلتن مزبار 36 كمون أبناء مبل 10 عمت مبل قصري 10 حمشته قصري أبناء دنقاقي قصري 4 حمشته استصحافي متحللاف نافشحن شعات 254 عامة مرت جزيو أبزي تفلت وري بملعل حساب 4 تقمتي شحن شعات 256 أبلعلي بخالة أي كسوس مسراكي محبر شو حتى إترا لإترا بزبل السم آقيمون إترا إثيوبيا حبيرا أب حدا من قصتي تم حاضر له سرعات تاريخا نملوات مس التحاحزو تحبابرتهم شبوط حساب غيرهم بمسمع بجزيو أب قبوق بوتا أخيرا أنا قبرو أب ورحي كان زرخبو بنزب كلتا خميتي إنا واتعو بنزب بمئتاب اتيز تأكبه بنزب كا أبناي وردا جندع زركبو سلاموان بوليس نخشف فوتو نزي درجة دما سنكن ديناميتن مجزاتي بزوع الجزب قدامي خصوص هيومو قدامي كساسي اون وتوم بوليس من مشفان تسمامعو
ኣብ ምዕራባዊ ቀላም ዘለዉ መንግስቲ ንኸገልግሉ ብረት እናገዝኡ ዓዲሎሞም ከምኡ እውን ንስንቂ ዝኸውን ገንዘብ ልኢኾምሎም ኣብ ሱዳን ዝርከቡ መሰልቶም ብናይ ሓምሻይ ተኸሳሲ ኣቢሎም ናይ መንግስቲ ስርዓት ንምልዋጥ ከብርትዑ ክኢሎም እዮም። በዚ ድማ ንዝተረፈ መበል 18-19 ተኸሰስቲ ኣብ ዝላዕሊ ዝተፈፀመ ገበን ኣብ ርእሲኡ ብተወሳኺ ሓደ ወዲ ወፃኢ ዝኾነ ኤርትራ ካብ ኢትዮጵያ ተፈልያ ብዛዕባ ክኢላ ንኽትነብር ንምግባር ሓሲብና ማሕበር ስለዘቆምና ኣስመራ ኸድካ ምስ ካልኦት ተኸሳሲ ተዛረብ ኢሉ ክርድኣካ እዩ ብምባል ኣዘራሪቦም ካብ ኣዲስ ኣበባ ንኣስመራ ልኢኾሞ ብምባል መበል 19 ተኸሰስቲ ክሲ ኣቕሪቡ ተኸሰስቲ ብዘቕረብዎ ክሲ ተነቢብሎም ድሕሪ ምስምማዕ እምነት ክሕደት እኳ እንተ ሓተቱ ንሕና በደል የብልናን ብምባል መበል 11 መልሶም ሂቦም ናይ ኣኽባር ሕጊ መሰኻኽል ቀሪቦም ምስክርነቶም ሂቦም ኣኽባር ሕጊ ናይ መሰኻኽር ቃል ብምትሕሓዝ ተኸሰስቲ ኣብ ናይ ፖሊስ ቤት ጽሕፈት ዝሃብዎ ናይ ጽሑፍ ቃል ከምኡ እውን ተኸሰስቲ ምሕረት ንኽግበረሎም ዝሓተትዎ ቃል ከምኡ እውን ተኣኪብና ብምባል ነቲ ኣብ ቦታ ምርኣይ ንክሕብሩ ዝተላዓሉ ፎቶግራፋት ዝተፈላለየ ኣብ ካልእ ክሱስ መርትዖ ይኾነ እዩ ዝብሎ ዝተፈላለየ ጽሑፋት ኣቕሪቦም ብድሕሪዚ ኣኽባር ሕጊ መርትዖ ወዲኡ ብምባል ኣብ መወዳእታ ድማ ተኸሰስቲ መከላኸሊ ንኸቕርቡ ተሓሳሲቦም ተኸሰስቲ ብናይ መከላኸሊ ጠበቆም ገይሮም ቃልና ንሒልና ክንህብ ኢሎም ምሓልኦም ቃሎም ምስ ሃቡ ሓገዝ ይኾነና ብምባል ጽሑፎም ኣቕሪቦም ብድሕሪዚ ኣኽባር ሕጊ መርትዖ ወዲኤ ብምባል ኣብ መወዳእታ ድማ ብተኸሰስቲ መከላኸሊ ክቐርብ ኣተሓሳሲቦም ተኸሰስቲ ብናይ መከላኸሊ ጠበቆኦም ገይሮም ቃልና ምሒልና ክንህብ ኢሎም ምሒሎም ቃሎም ምስ ሃቡ ሓገዝ ክኾነና ብምባል ጽሑፎም ኣቕሪቦም መርትዖታትን ኣብቂዕና ብምባል ኣመልኪቶም ካብዚ ንድሓር ኣኽባር ሕጊ ብ13 ታሕሳስ 1957 ዓመተ ምህረት ዝፀሓፎ ናይ መፍረዲ ኣሕፂሮም ብዝሃብዎም ቃል ከርካረይ ወዲኡ ከለኹ ምስ በሉ ናይ መከላኸሊ ጠበቆኦም ብወገኖም ስፍሕ ብዝበለ ናይ መፍረዲ ሓሳብ ብምሃብ ፍርዲ ይወሃበና ምስ በሉ ናይ መሰኻኽር ቃል ብሰፊሑ ተዘርዚሩ ብዙሓት ክስታት ዝሓዘ ሰብ ስለ ዝኾነ ብኻልእ ወገን ድማ ኣብ ልዕሊ ተኸሰስቲ ኣኽባር ሕግን ናይ ጽሑፍ መርትዖታት ብዙሓት ስለ ዝኾኑ ምስ ፋይል ብምትሕሓዝ ትሕዝትኡ ብሕፅር ዝበለ ብከምዚ ዝስዕብ ገሊፆም ቀዳማይ 17 ተኸሰስቲ ኣብ ናይ ክፍሊ ፖሊስ ገበን ምርመራን ናይ ፖሊስን ሓለፍትን ነፍሲ ወከፎም ዝሃብዎ ቃል ኤርትራ ካብ ኢትዮጵያ ተፈልያ ንኽትመሓደር ናይ ናጽነታ ዝቃለሱ ማሕበር ንምዃን ዝተኣከቦ ገንዘብ ምውፃእን ቀዳማይ ክሱስ ኣብ ግንዳዕ ዘለዉ ገንዘብ ኣኪቦም ሰላማውያን ፖሊስ ንኽሽፍቱ ነቲ ድርጅት ዝውዕል ገንዘብ ካብቲ ናይ ማሕበር ዝተኣከበ ገንዘብ ተቐቢሉ ከም ዝወሰደ ብሓፈሽኡ ከዓ ኤርትራ ካብ ኢትዮጵያ ንምፍላይ ምስ በዓል መን ከም ኣባላት ምስ በዓል መን ምስ ተሰውዐ ብዛዕባ ናይ ማሕበር ሰፊሕ ድማ ናይቶም ኣባላት ስም ብምጥቃስ በቢግዚኡ እናተረኸበ እናተመያየጠ ድማ ብዝርዝር ዝሃብዎ ቃል ከም ዝኾነ ዘርኢ ማለት ዝገልጽ እዩ። ዝተፈላለየ ካልኣይ ተኸሳሲ ደላይ ናጽነት ብምዃኑ ናይ መንግስታት ዝተጻሕፈ ጥርዓንን ከምኡ እውን ዝተፈላለየ ጽሑፋትን ታይትን ኣብ ናይ ሕጋዊ ካልኦት ምስክር ብዝሓድረ ከም ዝተቐመጠ ከም ዝኣመነን ይረአይ። ጣሃ ጣሃ اسكاليا خلاص زيت نايت
إذا نايت فرزنا برأيو وبزيا ودينا لنا تعجمو حجي كم مسؤولو مالو بزي كم مريحنتنا يسمراز نبرو ناي محضر شوحته أبزيا شنون كتصوعمي صالح إياي حدا خبطهم مسرتي من قصقاص حرنة إترا أبال مريحنت كرنن تقصقاص أري أم عرابو قلان ساحلين قال أي ياسين صالح عقدا حدا كاب مسرتي من قصقاص